بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختار أهل فلسطين ليكون منهم شهداء. قال الله سبحانه وتعالى: ويتخذ منكم شهداء. فالشهادة هي اصطفاء من عند الله سبحانه وتعالى، فهذه نعمة وكرم من عند الله سبحانه وتعالى أن يكون الشهداء من أهل الشام، أن يكون الشهداء ممن قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: يا شام أنت صفوتي من بلادي وإليك أسوق صفوتي من عبادي. إذن فالشهداء هم اصطفاء من عند الله سبحانه وتعالى، اصطفاء لمن أحبهم الله سبحانه وتعالى. أما أننا قد اخترنا هذا الطريق، طريق الأوطان وطريق الإيمان، لابد من أن يكون هنالك ضريبة. فهذه الضريبة كما ذكر الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. إذن هذه هي ضريبة الأوطان، وهذه هي ضريبة الإيمان التي يتعين على كل مسلم أن يدفع هذه الضريبة. وإذا ما اختار المسلم هذا الطريق وهو طريق الإيمان وطريق الأوطان، فمنهم يكون الشهداء الذين اصطفاهم الله سبحانه وتعالى. ولكن النقطة الثانية في هذه المسألة: ومن يقاتل في سبيل الله فيغلب أو فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بمعنى أن هنالك أكثر من طريق. الطريق الأول هو طريق الشهادة، والطريق الثاني هو طريق النصر، ونحن ننتظر طريق النصر بإذن الله سبحانه وتعالى. وأما النقطة الثالثة فهذه هي أن الله سبحانه وتعالى من خلال هذه الابتلاءات، من خلال هذه الحروب، من خلال هذه الهجمات الصهيونية المدبرة بليل، قد يقع علينا ألم وقد نتألم وقد يكون هنالك قرح، كما أخبر الله سبحانه وتعالى: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وكما أخبر الله سبحانه وتعالى: إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. لكن الفارق بيننا وبينهم أن قتلانا أو شهداءنا في الجنة وأن قتلاهم في النار. الأمر الآخر المرتبط بهذه المسألة وهي النقطة الثالثة: أن هذا الألم الذي يصيب المسلم هو ألم غير قاتل، هو ألم لا يمحق المسلم، وإنما قد يسبب له شيء من الألم وشيء من الغصة، كما بينت في الآيات التي ذكرتها. لكن الله سبحانه وتعالى قال: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. إذن النتيجة النهائية أن ما يحدث من ابتلاءات ومن آلام ومن شدة للمسلم، فإن هذه الشدة لا تصل إلى درجة الموت. لكن ما يحدث عند العدو أن العدو سيمحق بإذن الله سبحانه وتعالى، وسينتهي العدو بأمر الله سبحانه وتعالى. وهذا وعد من الله سبحانه وتعالى في أكثر من موضع بينه الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فبالتالي النهاية أو النتيجة النهائية أن النصر للمسلمين بإذن الله سبحانه وتعالى، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. فما هي إلا جولات، وقد تكون إن شاء الله الجولة الأخيرة التي ينتهي فيها العدو ويكتب الله سبحانه وتعالى لنا نصرا مؤزرا.